عالسلامة الناس الكل. أنا معكم اليوم باش نواصلوا لا سيري دو فيديو على الكيتو دايت. الموضوع هذا مهم برشا وباش يطول زاده برشا، دونك باش نحكي لكم على الكيتو دايت دو ا زد. بالطبيعه باش نستنى لي رياكسيون تاعكم، اللي كان عندكم اسئله ولا دي سوجيستيون باش نجاوب عليهم. انتر طون اليوم عملنا فيديو اللي هي باش نحكيو فيها على القواعد الاساسيه نتاع الكيتو دايت وكيفاش فيزيولوجيكمون الجسم ينجم يولي ماكينه بهولي لا غريس. باش نذكركم زاده اللي كل نهار اربعاء باش نهبطوا فيديو على روسيت اللي باش تزيدنا في الافكار. نعرف اللي لي روسيت ديما تقعد لو بوين فيبل دي بيرسون اللي يبداو معناتها اون ديت، دونك بيان سور باش نعملوا دي روسيت كيتو اللي دونك يفون اون كونكوردونس افيك لي فيديو اللي نحكيو عليهم. ونحب زاده نقول لكم اللي عندنا جروب جديد حليناه اسمه كيتو دايت تونيزيا. Donc je vous invite à joindre ce groupe. Le but c'est de s'entraider, de s'encourager, de faire des challenges. Ce serait très efficace pour échanger les idées, les recettes et les conseils. Et merci. باش نحكيو على الكيتو دايت، واليوم زاد فيديو تابع للسيري اللي باش نعملوها على الكيتو دايت. باش نحكي على المبادئ نتاع الحميه هذيا دو ا زد. دونك باش نتفسر بشويه بشويه على شنو قايمه هي الحميه هذيا. اول حاجه نحب نذكر ان بيتي برينسيپ فيزيولوجيك. احنا عاده الجسم نتاعنا ياخذ الطاقه من السكر. دونك السكر اللي هو يتحول جلوكوز في الدم، واللي هو يولي مصدر الطاقه اللي احنا متعودين بها في الماكله نتاعنا. دونك السكر في الاكل نتاعنا يتحول الى جلوكوز. الجلوكوز هو يتسبب معناتها في افراز الانسولين من طرف البنكرياس، دونك لورغان كي سكريت الانسولين. وافراز وقد ما فما السكر في الدم نتاعنا قد ما يكثر افراز الانسولين. كي نبداو ماناش متحكمين في كميات السكر وناكلوا السكر بزايد، اللي يشرع هو انه السكر يتحول بالانسولين اللي هي الدور نتاعها تفتح الخلايا لادخال السكر. دونك سي كوم اون كلي اللي تحل لا سيرور دو لا سيلول. السكر الزايد هذا يتحول الى حوامض دهنيه اللي هما اسمهم الدهون الثلاثيه اللي تريغليسيريد، اللي الانسولين بيسير باش يدخلهم في الخلايا. وقت اللي يكثر السكر في الدم ويكثر افراز الانسولين، الخلايا تتعبى بالسكر وتولي تعمل مقاومه الانسولين، لا ريزيستانس على الانسولين. شنو ينجر على مقاومه الانسولين؟ برشا امراض دي ديزوردر ميتابوليك معناتها متنوعين. فيه مرض السكر من دو تيب 2، فيه السمنه، فيه الكبد الدهني، وفيه تصلب الشرايين، ومازالوا زاد مشاكل والالتهابات اللي في الجسم. دونك ما تتصوروش قداش مقاومه الانسولين هي سبب في بريسك جميع الامراض اللي تمس الجسم. الحمد لله الجسم عنده آلية ثانية، يعني نوتر ميكانيزم اللي وقت اللي نكونوا فاقدين السكر معناتها ما قعدنا برشا مثلا كما في حالة صيام طويل نتاع نهارين ثلاثة، الجسم يولي ياخذ الطاقة نتاعو من الدهنيات المخزونة فيه. دونك يحول الدهون إلى طاقة، معناتها ينجر عليهم اجسام كيتونيه اللي كيتونز اللي نحكيو عليهم، اللي هما معناتها يجيو في نسبه 5% معناتها في الجسم نتاعنا، واللي يعطيونا طاقه وتركيز. دونك هما باهين للدماغ للمخ وللعضلات. نحب نوضح حاجه انه فما انكا اللي ما يلزمناش نغلطوا فيه، راهو كيف نختاروا باش نعملوا لا ديت سيتوجين الكيتو دايت وباش نحرقوا الدهون على خاطر نحينا السكر. الدهون هذه فيها فايده للجسم، ما تكون كان 5% معناتها ما تكون الا بنسبه 5% في الجسم. ما يلزمناش نقارنوها بحاله الناس المرضى بالسكر دو تيب 1 معناتها النوع الواحد اللي هما يطلع لهم معناتها لي كورسيتونيك هذوما حتى ل 60-70%، والسكر ديما عالي في الدم اللي هو يتسبب في تسمم الجسم بالاحماض. دونك ماناش بالكل في الحاله هذه. احنا في حاله كيتو دايت بدون سكر واحنا في حاله جيده. قد ما نقلوا في نسبة السكر قد ما الجسم يغير طريقته لاستخدام الطاقة، معناتها يسويتش يتعدى من الميتابوليزم معناتها نتاع السكر. هو عادة معناتها حال الميتابوليزم هذايا وقت اللي ينقص السكر في الدم وما عادش نعطيوه للجسم ونخليو كان الدهنيات يقلب معناتها يعمل سويتش واللي يستعمل كان الدهون. دونك ميتابوليزم دي ليبيد. كل ما السكر يعلى
الانسولين تعلى مع العلم وانه الدهون ما تسحقش افراز الانسولين. دونك ما عندنا حتى مشكل باش نتسببوا في لي ديزوردر ميتابوليك اللي كان السكر هو سبب فيه. وللتذكير الانسولين هي الهرمون الابتنائيه، يعني سي اون هرمون انابوليزونت، هي اللي تكون الجسم، معناتها تبني الجسم، ومعناتها العضو اللي يصنعها هو البنكرياس. دونك الانسولين يجي من البنكرياس وهي هرمون اللي هي تبني الجسم. تطلع برشا بحضور السكريات، دونك وقت اللي يكون السكر برشا هي باش تطلع برشا، ومالوغوزمون باش تهبط برشا على هذاك الناس تجوع برشا. وقت اللي ناكلوا برشا سكر ولا نشويات معناتها مقرونه ولا بطاطا ولا خبز وناخذوا السكريات، ولو احنا كلينا برشا وشبعنا، راهو بعد ساعه ونص ساعتين باش نعاودوا نجوعوا، على خاطر الانسولين اللي طلعت بدفعه قويه باش تعاود تهبط، والجلوكوز دونك هو اللي يكون سبب في افراز الانسولين بالشده هذه، اللي هي تكون سبب في زياده الوزن ومقاومه الانسولين اللي كنت نحكي عليها. بالنسبه للبروتينات صحيح اللي هما يطلعوا الانسولين ولكن في كميات صغيره بالكل، معناتها تشوف بارابور او سكر الانسولين تطلع شويه بركه، خاطر يلزم زاد البروتينات تدخل كما حكيت. الانسولين هي المفتاح اللي تحل الخليه باش المواد المغذيه تدخل للخلايا، لكن البروتينات ولو يطلعوا شويه الانسولين ما يكونوش السبب في زياده الوزن، وعمرهم ما يكونوا سبب في مقاومه الانسولين. وكما نشوفوا معناتها في الستار الثالث وقت اللي ناكلوا الدهون الانسولين تساوي صفر. تو كيفاش الدهون يوليو يعطيو طاقه في الجسم؟ البنكرياس اللي هو يعني يفرز الانسولين وقت اللي السكر موجود، هو في نفس الوقت معناتها يفرز هرمونة اسمها الجلوكاجون اللي هي هرمون المعادله. وقت اللي ما فماش سكر هو يخرج الدهون المخزونه باش يزود بها الجسم ويعطي طاقه. دونك استخدام الجلوكاجون يخرج الدهون من الخليه ويسربها في الدم باش احنا ناخذ منها طاقه. على هذاك الانسان اللي ما ياكلش السكر ويستعمل الدهون ينجم يذوب الشحم نتاعو. الخلاصه نتاع الفيديو نتاع اليوم تاكد انه الكيتو دايت هي احسن طريقه باش ترد جسمك ماكينه لحرق الشحوم. احنا سي فري تعودنا طول عمرنا انه الكريس تسمن واللي ريجيم اللي شفناهم الكل ولي زيتود القدم زاد الكل كانت تحكي ميفيفو من الكريس، الشحم راهو خايب مضر يسد الشرايين هو سبب. اليوم الدراسات الحديثه الكل ورات اللي هو العكس، السكر اللي هو سبب في السمنه ومش الدهنيات.